سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد العرض ديال واحد الشقة رائعة ما شاء الله في مدينة سيدي رحال. المحيط الثمن ديالها جد مناسب، المساحة ديالها 75 متر تقريبا. إذا على بركة الله غادي نشوفها إن شاء الله. نمشيو إن شاء الله نبداوها من الباب ديال لونطخي اللي هو هذا. الباب ديال لونطخي على اليمين ديالنا متوجد الصالون اللي كتشوفوا معنا ان شاء الله. هو هذا صالون رائع. بالنسبه للشقه متواجده في المحيط في مدينه سيدي رحال، المساحه ديالها 75 متر بجوج ديال الغرف، كويزين، صالون. شقه صراحه مشمشه. الطابق الاول كاينين 4 ديال لي زابارتمون في ليطاج. هذا هو الباب ديال لونطخي اللي دخلنا معاه. على اليمين ديالنا كاين الصالون اللي شفناه هو هذا. هذا ريزيدونس فيها بيسين. شقة ان شاء الله غادي تباع بدون اسد ديالها ان شاء الله. المساحه ديالها 75 متر تقريبا بجوج ديال الغرف، صالون، كويزين وحمام. جوج ديال الحمامات ان شاء الله. غادي شفنا صالون ان شاء الله، غادي نمشيو نشوفوا ان شاء الله الغرفه الاولى ونشوفوا الغرفه الثانيه ولا كويزين حتى هي ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للمساحه ديال الشقه نعاود نذكروا الاخوان ديالنا المساحه 75 متر تقريبا. الثمن ديالها كيبقى 55 مليون قابل للتفاوض ان شاء الله. نشوفوا الغرفه الاولى ان شاء الله. اللي دايرينها بيت الكلاس. هنا عندنا باكو. شقة مشمشة صراحة ولا فينيسيون رائعة ما شاء الله. بالنسبة للمساحة ديالها نعاودو نذكرو الإخوان ديالنا في المساحة ديالها اللي هي 75 متر تقريبا. الثمن ديالها إن شاء الله اللي كيبقى 55 مليون قابل للتفاوض. متواجدة في مدينة سيدي رحال في المحيط. إذن إخواني أخواتي شفنا إن شاء الله الغرفة الأولى، غادي نمشيو إن شاء الله نشوفو الغرفة الثانية اللي مازال لنا في هاد الشقة هادي ولا كويزين. إذا إن شاء الله نبداو بلا كويزين باش دايما إن شاء الله نعقلو على الترتيب ديالنا ديال هاد الشقة هادي. هنا عندنا لا كويزين.
كذلك سي عندي المنطقة اللي جات فيها هاد الشقة هادي ان شاء الله اللي هي هادي. كما كتشوفوا الكوزين بيان ايكيبي مجهزة كاملة. ونتمنوا ان شاء الله العرض ديال اليوم يعجب المتابعين ديالنا، ونتمنوا دائما تدعمونا في القناه ديالنا ان شاء الله باش دائما نوصلكم الجديد. نعاودوا نذكركم الاخوان ديالنا الشقه في مدينه سيدي رحال المساحه ديالها 75 متر تقريبا. بالنسبه للثمن ديالها كيبقى 55 مليون قابل للتفاوض. فيها جوج ديال الغرف، صالون، كويزين وجوج حمامات. اذا على بركه الله شفنا لا كويزين غنمشيو ان شاء الله نشوفوا الغرفه الثانيه اللي هي غرفه ديال النوم. اللي هي هذه ان شاء الله بلي بلاكار ديالها. وكذلك عندها الشرجم ديالها كيطول. بالنسبه للشقه صراحه مشمشه من جوج ديال الجواك، كذلك شمس ديال العشيه او ديال الصباح. اذا شفنا جوج ديال الغرف، شفنا لا كويزين، غنمشيو ان شاء الله نشوفوا الحمامات. عندنا الكليسه هادي سالامونجي كما ذكرنا، صالون. مازال لنا ان شاء الله جوج ديال الحمامات. هنا لي طولت تاع تذكر الله. وهنا بلاصه ديال الدوش. بلاصه ديال الدوش معزوله بهاد الجاجيده. اذا اخواني اخواتي هذا هو العرض ديال اليوم ان شاء الله. نتمنوا دائما تابعونا في القناه ديالنا باش دائما يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نعاود نذكركم في المساحه ديال الشقه. المساحه ديال الشقه 75 متر. بالنسبه للثمن ديالها كيبقى 55 مليون قابل للتفاوض. متواجده في مدينه سيدي رحال المحيط بالضبط. اللهم يسير الجميع ان شاء الله في الطابق الاول، والله يسخر الجميع لينا ولكم ان شاء الله والجميع المسلمين اجمعين. اللهم يسير.